بسم الله الرحمن الرحيم. اعزائي المشاهدين، النهارده هعلمكم ازاي تقدروا تبدلوا باب التلاجة من انه يفتح من هنا عشان خاطر انت لو عايز. انا دلوقتي عندي المطبخ مثلا فيه ازمه، عندي التلاجة فتحتها من هنا، فده بالنسبه لي مشكله. اللي انا عشان اخد الحاجه من المطبخ واطلع من الحيطه دي بتضايقني، فانا عايز اغير باب التلاجة من هنا لهنا، نفتح هنا. يلا بينا هنتفرج مع بعض ونشوف هنعملها ازاي. دلوقتي متابعينا الجمال الحلوين هنوريكم ازاي نقدر نعمل موضوع التلاجة انها تتفتح من هنا بدل من هنا. اول حاجه اعملها اللي انا لازم افك ده الاول، لان ده هو ده مربوط على ده، فلازم افك الباب ده الاول. هفتح من هنا كده، هجيب ده كده الاول. دي بتبقى بلاستيكه، البلاستيكات دي كلها بنفكها ونحولها تبقى الناحية التانية. الفكرة كلها اللي احنا بنحول كل حاجة موجودة ناحية اليمين تبقى شمال، بالمفصلات بالكليبسات. المسامير دي بتتفك بمفك عادة، هي شكلها غريب شوية بس هي بتتفك بمفك عادة. هلاقي لقيت هنا مسمارين فكيتهم عشان اشيل المفصلة دي بصباع. وطبعا لازم يتبدل الصباع ده بعد كده، بدل ما يبقى من نازل لتحت بيبقى يطلع لفوق عشان انقله الناحية التانية. كده انا خلصت الضرفة بتاعة الفريزر. برفعها فوق، يبقى تبقى ماسكة من تحت زي برضو بصباع كده. مجرد اللي انا فكيتها مفصلة فوق ورحت رافع الفريزر بيطلع معايا. هقوم عامل نفس الموضوع هنا مع المفصلة بتاعة التلاجة. اشيل المفصلة اهي، المسامير بتاعتها، وابدأ ارفع اطلع ارفع خلاص الباب بتاع التلاجة. هيطلع معايا بسهولة على طول، ويبقى كده ايه انا فكيت. اللي فاضل بقى دلوقتي عليا اللي انا كل حاجة يمين هعملها شمال. دي القاعدة طبعا لازم هي كمان هشيلها. وبرضو هنقل الصباع اللي انتوا شايفينه تحت ده اللي بينزل في التلاجة، ده برضو نفس الكلام. ده هيتنقل من الناحية اليمين ناحية الشمال، هنقلها كلها هناك. والصباع نفسه ده هو كمان هنقله ناحية الشمال، عشان خاطر لما ينزل الباب التلاجة ينزل في الناحية العكس اللي هناك. وده بيتفك بمفتاح 13 اللي هو بتاع الصباع. هنا بشيل رجلي خالص بالفك بس. ايوه هنا ببدأ بقى افكه. من معاك مفتاح معاك بنز، وتبدأ اهو الصباع وديته ناحية الشمال هناك لو واخدين بالكم. وهبدأ اركب المسامير وارجعها تاني. تمام، ده اللي هو اللي شايل الايه باب التلاجة. هتلاقي وناحية الشمال دي انا فكيتها، ما فيهاش حاجة، سهلة جدا. ونقلتها ناحية اليمين، وناحية اليمين دي نقلتها اللي فيها الصباع دي نقلتها ناحية الشمال، وبدلت مكان الصباع بدل ما يكون الناحية اليمين ناحية الشمال. هاجي بقى هنا عند التلاجة، هنقل اللي هي اللي بيمسك فيها المفصلة. هفك بكل سهولة خالص بمفك العادة. هلاقي المسامير وانقلها زي ما هي بالبلاستيكة. هلاقي الحديدة دي هفكها، وهلاقي البلاستيكة البيضة دي هفكها. هنقلها الناحية التانية، هقلبها بكل سهولة، هي دي. واخلي بالي من كل حاجة ما تضيعش مني، لازم اخلي بالي جدا. تمام، عشان خاطر اي حاجة هتضيع مني هتفرق معايا طبعا في التركيب. والحاجات دي ممكن ملقاش قطع غيار بسهولة. هحط اهي البلاستيكة قلبتها الناحية التانية. تمام، احط المسمار. تمام، واجيب الحديدة اللي فكيتها الناحية التانية هحطها الناحية دي، واركب بكل سهولة المسامير. طبعا هلاقي يعني تقريبا كل المسامير بتاعة التلاجة. انا التلاجة بتاعتي بيكو، لقيت معظم المسامير بتاعتها عادة وصليبة اللي هي مكان المفصلات دي. بس هلاقي كتير عادة وشكلها غريب شوية، ما تستغربهاش. تمام، نفس الكلام هنا هبدأ برضو انقل مكان للمفصلة. هنا عندي البلاستيكة، هي اصلا الحاجات دي مهيئة ان هي تتقلب تفتح يمين او شمال. الفكرة كلها ان انا ابدأ حاطين طبعا اللي هي البلاستيكة. هفكها هلاقي معمول مكان ليها انها تتقلب، وابدأ اخد البلاستيكة دي احطها الناحية التانية. يعني في كل حاجة بعكسها اهو، بمفك عادة كده بالراحة عشان ما اخربش بس حاجة. وابدأ اهو شلتها بسهولة جدا البلاستيكة اهي. وهي نفس البلاستيكة دي انا هحطها لما اشيل بقى المفصلة الناحية التانية، هحطها هي مكان. هبدأ بقى اهي، ابدأ اشيل ده المكان اللي بينزل فيه الصبع بتاع المفصلة. هرفعه الابيض ده
هحطه اقلبه زي ما هو كده بالظبط، واقوم عكسه الناحيه التانيه كده، واقوم حاطه الناحيه التانيه بكل بساطه وبكل سهوله اهو. الاقي مثلا شويه اضغط عليه، بس اخبط عليه باي حاجه عشان بس ينزل كويس، ببنز مثلا ولا حاجه، لو عندك شاكوش. الموضوع بسيط. ده كده خلاص كده ايه، اتقلب مكان هينزل فيه الصبع. ودي البلاستيكه الناحيه التانيه عشان الشكل العام، قلبتها وحطيتها الناحيه التانيه. خلاص كده. ده كده فاضل لي ايه بعد كده؟ فاضل لي هنا الصباع ده هبقى بغيره وبنزله. عندي كده باب التلاجة، هلاقي هنا زي برضو بلاستيكه كده، كله اللي مخبيه المسامير. اجيب سكينه حاده، اجيب حاجه، المهم خربش بس بلاستيكه. عملتها بسكينه كده عشان خاطر ما ايه يحصلش اي خربشه. اشيل بلاستيكات، ظهر لي المسامير، افك المسامير بسهوله خالص بس كده. تمام. واقوم قلبها الناحيه التانيه. هلاقي هما حاطط لي زي كاوتشات كده اهو الناحيه التانيه اهي. تمام. هاجي هنا كده، دي الكاوتشات دي، هو بس عامل لي مكانها عشان اقدر انا اخرمها، دي مكان المسامير. لو بمفك رفيع كده احاول اللي انا اشيلها او اضغطها لجوه بالظبط كده. تمام. عشان افرغ المكان للمسمار، وابدا اركب المسمار الناحيه دي. يبقى انا كده قلبت المفصله، وقلبت الايه الباب، واماكن ايه الصوابع بتاعتها. ادي هو المقبض. تمام. بركب المسامير بتاعته بكل سهوله. تمام. اهو بيركب معايا. معاك مفك صليبه، معاك شنيور، انا معايا شنيور دريل اللي هو بيفك المسامير ويركبها. ده بيبقى برضو سهل وسريع معايا. بس لو حاجه بسيطه مش محتاجه، وابدا اركب بلاستيكات تاني كانت موجوده اللي مغطيه مكان المسامير. تمام. وارجعها مكانها اهي، وركبت معايا. يبقى انا كده بالنسبه للباب حولته. معايا دلوقتي بقى ايه الجزء بتاع الفريزر، هعمل فيه نفس الموضوع. هلاقي هنا بلاستيكه، ده عشان خاطر المفصله، واقلب البلاستيكه من هنا لهنا. ادي بقى المفصله معايا. انا هنا الصبع بيتفك بمفتاح 13 عندي. هلاقي هو صبع ممسوك بصاموله، بفك كده، بفكه. هو بيبقى لوز بس محتاج بس قوه شويه مع المفتاح. هلفه هو كده بقى، اقوم قلبه الناحيه التانيه عشان المفصله تبقى معدوله مع العدله العكس الناحيه التانيه. وابدا اربطه تاني بالمفتاح، وامسك عليه كويس جدا، لان طبعا ده المفصله دي اللي ماسكه الضرفه، فلازم اربط واشد عليه جامد جدا جدا جدا، عشان مش في لحظه ولا حاجه ابص الاقي الايه الضرفه فكت مني ولا وقعت ولا حاجه. بس خلاص كده انا ركبته. تمام. هو كده اهو. مكان ما شلت البلاستيك هحط هنا الايه المفصله. تمام. دلوقتي بقى هاجي الناحيه التانيه، دي المكان برضو اللي هو اللي فيه اللي هينزل فيه الصباع بتاع مفصله التلاجة الضرفه الكبيره. هنقله برضو هو الناحيه التانيه، ده اللي في الفريزر. تمام. هقوم جاي حاطه هنا ورابط المسمار بكل بساطه. تمام. ويبقى كده انا نقلت برضو الفريزر اللي هو المكان اللي هينزل فيه المفصله. تمام. وهاجي هنا ركبت خلاص هنا الجزء بتاع المفصله، حطيت البلاستيكيه بتاعته عشان يتدارى. تمام. وهاجي عند برضو المقبض بتاع الفريزر، هعمل نفس الموضوع بكل بساطه. هي طلعت معايا البلاستيكه دي، هيظهر لي المسامير. تمام. زي ما انتم شايفين كده، موضوع سهل جدا وبسيط، وبتريح نفسك، ولا تجيب بقى صنايعي في بيتك، ولا تدخل اي حد وتدفع مبلغ قد كده في قد كده. حاجتك تعملها بنفسك وبنظافه. اللي بيجي بيبقى مستعجل، انت برضو لما بتعمل حاجتك بنفسك بتقدر تعملها بنظافه وبرواقه. اللي بيجي عايز ياخد فلوس ويمشي، ممكن يبقى صنايعي يجرح لك حاجه، يبوظ لك حاجه وعايز يخلص. انت حاجتك في بيتك احسن حاجه. ببدا اخرم الناحيه التانيه، بيبقى في زي كاوتشات كده بخرم ليها مكان المسامير. تمام. وابدا اربط بقى المسامير الناحيه التانيه، وانقل المقبض زي ما حضراتكم شايفين. تمام. واربطه بكل سهوله. وابقى كده كمان غيرت مكان مقبض الفريزر هو كمان، وبقى الناحيه التانيه. هي الفكره كلها اللي انت كل حاجه يمين بتنقلها شمال، والموضوع زي ما انتم شايفين بكل بساطه ما فيهوش اي حاجه. احط البلاستيكه تاني اللي هي الحقيقه اللي بتداري المسامير بتاعه الفريزر. هاجي بقى دلوقتي هاخد
باب التلاجة على فكرة بيبقى خفيف جدا، مش تقيل خالص يا جماعة زي ما انتوا فاكرين، بيبقى خفيف جدا الباب بتاع التلاجة. هبص هنا هلاقي الصبع بتاع التلاجة اللي احنا كنا نقلناه، هحط الناحية دي واركبه، هنزل الضرفة اللي هي المكان بتاعها، وابدأ احط المفصلة واربطها في المكان الناحية التانية تمام بالمسامير. ويبقى كده انا ركبت ايه الضرفة ناحية الشمال والمفصلة اللي احنا كنا قلبناها تمام. اركبها كويس، اهم حاجة اللي انا اركب كويس جدا لان دي المفصلة اللي شايلة باب التلاجة، فلازم اخلي بالي جدا واللي انا اربطها كويس. ادي باب التلاجة خلاص اتقفل وبيفتح معانا كويس جدا. فاضل لنا ضرفة الفريزر، هناخدها هننزلها برضو في نفس الموضوع، هنلاقي الصباع هنا، واحط المفصلة اللي فوق. هو هنا من تحت هي بتنزل في صباعك كده، هي بتنزل المكان مفرغ ليه من تحت الصباع. وابص هنا المفصلة هربطها بقى بالمسامير برضو، هي فوق من هنا هدخلها جوه، واربط المفصلة هي زي ما انتوا شايفين بالمسامير تمام. وبكده هبقى انا خلاص خلصت كده باب التلاجة. انا بأمن عليها بالشنودريل، بسهل على نفسي لان انا ببقى شغال لوحدي، لو انت معاك حد يساعدك بيبقى طبعا افضل بكتير. وبكده يا جماعة قدرنا نحول بكل بساطة التلاجة انها بدل ما تتفتح من ناحية الشمال انها تتفتح من ناحية اليمين. اقدر بقى براحتي اوصل للمطبخ كل حاجة من هنا ومن هنا وبكل نظافة وبكل شياكة، ومن غير ما احتاج لاي حد في بيتي ولا ادخل اي صنايعي في بيتي. وخلصت كل ده والدنيا تمام. اتمنى تدعموني بلايك وسبسكرايب وتشتركوا في القناة، وتدعوا لي كده تقولوا اللهم اجزيه خيرا في الدنيا والاخرة وزكاة العلم نشره. وان شاء الله تتابعوني في فيديوهات تانية فيها افكار جديدة وحاجات جديدة تنفعنا، ونتبادل خبراتنا مع بعض، واشوف الكومنتات بتاعتكم عايزين ايه الافكار ممكن نعملها مع بعض في بيوتنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.